مرحبا. رسالة بلا عنوان لضائع بلا وطن. صعب الواحد يضيع وطن و... وصعب يعرف انتمائه. ال... يعني مثل ما بيقولوا عود نسب واحكي أعوج. هذا اللي عم يصير فينا، إنه المظهر نسب جيد جدا، بس بيحكي كلام بتحسه إنه مو صحيح. كيف؟ يعني هل أنا أنتمي إلى الطائفة يعني، ولا أنا أنتمي إلى دولة، وطن، يعني شعب؟ هذا سؤال يعني يسأله كل سوري بعد أن تفككت سوريا ودخلت في حالة مأساوية، قوقعة الناس حول نفسها. إذا الجيش السوري عم يضرب الشعب السوري فشو بدك يعني؟ فصار في عنا سؤال، أسئلة كثيرة وجودية، يعني مثل ما بيقولوا أنا مين؟ أنا شو؟ اللي بدي أقوله أنا باختصار إنه السويدة محافظة وليست طائفة، والسنة جماعة وليسوا دولة ولا طائفة م? ولا ممكن نحكي غير هيك. ونحن سوريين قبل أي انتماء آخر. وقت اللي بلشنا نشتغل على عقلية إعادة بناء سوريا، الدولة، الشعب الواحد، الدولة السياسية، كثير ناس انزعجت منها، إن كان دول متدخلة ولا كانت مكونات، لأنه كل واحد صار يلاقي مشروعه وين. فاشتبكنا مع القسد، اشتبكنا مع الاحتلال التركي، مع الإيراني، مع المدري شو، يعني كل واحد بده يسمي سوريا شيء. يعني داعش بدها تعملها دولة إسلامية وتوحدها وتعمل خلافة. الإيراني بده يعملها محور مقاومة ومدري شو إلى آخره يعني. والإسرائيلي له مشروع فيها، له مشروع واضح، هلا رح نحكي عليه. بقى وقت صارت أحداث غزة، نحن قلنا إنه هذا ليست قضية سورية اللي صار بغزة، هذا قضية تخص الفلسطيني والإسرائيلي. ليش؟ لأنه نحن نعترف بالحدود السياسية. لأنه إذا ما نعترف بالحدود السياسية مشكلة عويصة جدا بتطير سوريا. لكن قلنا ما يخص حقوق الإنسان وجرائم الحرب يخص كل إنسان بالمنطقة بغض النظر. فجرائم الحرب وقتل المدنيين والإبادة الجماعية سيعاقب عليها القانون الدولي، مو بس نحن. مو هيك واضح كان موقفنا؟ ما قلنا نحن يقتلون السنة والسنة هن مثل النحاس برن، وإذا بتقتلوا واحد سني شو بيصير؟ نحن بنقوم عليكم. طيب واللي عم يشترك مع الجيش الإسرائيلي ويقتل بالسنة مثلا، يعني شو بصير طائفته معه؟ يعني إذا، يعني مثلا، يعني إذا جندي إسرائيلي درزي وعم يقاتل بغزة والطائفة الدرزية هي واحدة يعني، ومثل ما قال أحد المشايخ عندنا بالسويد، قال نحن مع ابناء طائفتنا بأي جيش كان. يعني هل سنحمل السويد مسؤولية قتل غزة وتجي الحشود الشيعية والحشود الإخوانجية وكذا وتجي تقاتل إسرائيل بالسويدة؟ هيدي يعني معقول يعني نعمل حرب أهلية طائفية في المنطقة كلها؟ مين له المصلحة بهذا المشروع؟ هون السؤال اللي بدي إياكم تفكروا فيه. مثل ما بقول يعني عود نسب واحكي أعوج. يعني هنفرجيكم الخطاب اللي صار، خاصة بعد ما نحن تحركنا. وقت السويد تضايقت وانحصرت وحشد النظام، حسينا انه في شيء مو طبيعي، في صفقة، في شيء مو طبيعي. هذا الشيء المو طبيعي كان لازم ننبه عليه، ننتبه له. وبلشت أصوات تطلع نشاز. أنا عم بحكي على 10%، 10% فقط من أهل السويد. السويد كل عمرها، كل عمرها
هي يعني رافعة في الوجود، في وجود دولة سوريا وفي ثورة سوريا الكبرى وفي الآخر، ما كانت غير هيك. والدروز بلبنان كانوا يعني يد بيد وبندقية مع بندقية مع الشعب الفلسطيني. م? يعني إن كان وليد بيك جنبلاط، ولا إن كان أبوه الله يرحمه كمال جنبلاط، عمل حزب التقدمي الاشتراكي وعمل القوات المشتركة وكان هو رئيسها، اللي كان تحت أمرته ياسر عرفات، ولا أرسلان، ولا حتى وئام وهاب، ما وقف في يوم من الأيام ضد ده. م? فما ما صحيح، ما صحيح انه نحن نقول انه والله الاصوات بالسويدة مثل ما عم تحاول يعني اطراف تانية انه شو شادين ظهرهم باسرائيل، مو صحيح. م? وبالتالي هذا الحكي حتى نبين مين اللي حكى وكيف وشلون وليش نحن تحركنا لنحمي السويدة من هذه التهمة. انزعجوا كتير، في ناس انزعجت، يعني انزعجت وواضح انه مزعوجين. طيب نحن شغلتنا وقت اللي قلنا انه التحالف الدولي متعهد بحماية بعدم ارتكاب جرائم حرب، ومتعهد بحماية الدول، كيانات الدول، مو هيك؟ لأنه الدول هي دول سياسية معترف فيها، ما في تغيير، لا تغيير. مشروع التغيير الخريطة السياسية هو مشروع إيراني إسرائيلي، أو الطرفين لهم مصلحة، وداعش، ثلاث قوى في المنطقة لها مصلحة بتغيير كيان. نحن بنقول تغيير كيانات يتم وفق معاهدات اتحادية بين الناس، بين البشر. نحن بدنا نغير باتجاه التوحيد، نعمل شرق أوسط جديد، ونعمل سلام ونفتح مع الغرب علاقات مميزة لحتى تنتهي صراعات المنطقة. يعني هذا مشروعنا، ونصير الولاية 53 بالولايات المتحدة. بتعرفوا يعني سحب البساط من تحت العقلية الصليبية إلى العقلية الرأسمالية اللي هي بزنس. تعالوا خذوا 2 تريليون دولار سنويا من المنطقة. شو بيقولوا؟ لا، بيتخلوا عن إسرائيل وبيتخلوا عن كل شيء. وبالتالي المشروع اليوم إسرائيل عم تخسر، وإسرائيل حاسة إنه انسحب البساط من تحتها بمجرد توقيع السلام وعلاقات مميزة مع الغرب، مع أوروبا وأمريكا، سيتخلوا عن إسرائيل، وإسرائيل رح ترجع قليلا. السبب إسرائيل عم تلعب بأوراقها، تحرق أوراقها كلها. يعني تخلت عن يهود أوكرانيا، تخلت عن مدري شو، هلا بدها تعمل حرب بالمنطقة من شان هي تعمل يعني تأمن على حالها، تعمل دولتها هي الخاصة فيها، الدولة، هوية الدولة، الدولة اليهودية، الدولة العنصرية اليهودية، هيك بدهم يعملوا. وبدهم يفتحوا بالمنطقة صراعات حتى يثبتوا هذا. بنفس الوقت إذا إيران أخذت الدول العربية مو مشكلة. ليش؟ لأنه ما بدهم إياها للدول العربية تتحالف مع الغرب، وبالتالي هن يخسروا حليفهم. م? فالافضل تاخذها ايران. اذا في شيء استراتيجي، في صفقات عم تصير، ما عم ينتبهوا شبابنا، ما عم ينتبهوا. فلح نحط لكم، انا وعدتكم اني احط لكم، يعني فهمكم ليش انا عم بحكي هيك. انا بحياتي ما وقفت ضد السويدة، بالعكس، من اول الثوره لليوم، وبكره وبعد بكره ويوم اللي حبكت دفشوا النصره ودفشوا مدري شو ودفشوا علي. يعني احنا رحنا عملنا اجتماعات بالأردن وعملنا مدري شو، رحت على إسرائيل ورحت لعند الشيخ طريف وحكيت له. كل هذا أنا سويته ليش؟ حماية، لأنه ما بدي أعمل فتنة بالجنوب. عرفت؟ حماية لأهلنا بالسويدة، لأنه أكثر فئة كانت منضمة بالأحزاب السورية هي السويدة. يعني منظمات الأحزاب المعارضة للنظام، يعني عندها حاضنة اجتماعية مهمة جدا بالسويدة وبالسلمية. يعني ما كانوا هدول خارج الإطار، بالعكس لهم مصلحة في إنه يكون الوطن عزيز وقوي. أول شيء اسمعوا تلفزيون سوريا، الإخوان جيش عم يحكي. الساعات الماضية الدكتور كمال لبواني خرج على اليوتيوب وتحدث عن شيء ما بادعاء بأنه يعني طلب حماية من التحالف الدولي للسويداء أو شيء من هذا القبيل، وهذا كلام غالبا هو عاري عن الصحة. يعني كيف عرفت أنه عاري عن الصحة؟ يعني بناء على شو؟ اسمع. خيالي. وبالنسبة للأشخاص الذين يعني أصدروا فيديو ارتبط بطرحه هذا من داخل
السويداء هم معدودون على الأصابع، وأصلا هم بعيدين عن ساحة الحراك منذ أشهر. يعني إذا المقصود إنه مو صحيح وخيالي، وهي الناس ما لها دور، السويداء ما بدها، يعني معناتها السويداء لا تريد. ليش لا تريد التحالف الدولي يجي يشتغل ويحميها، ولا تريد إنه الشعب السوري يحميها ويشارك معها؟ لا تريد. ليش؟ هذا بكمل، تفضل. هذا كلام حتى بناء على تأكيدات من ساحة الكرامة، وليس تأكيدات من ساحة الكرامة. مين يعني؟ هذا السؤال. يعني راح على ساحة الكرامة وسألهم التحالف الدولي أخذ قرار إنه ممنوع النظام يقتحم السويداء ولا لا؟ فقالوا له بساحة الكرامة لا. ولا السويداء ساحة الكرامة اللي عم يحرك ساحة الكرامة مرجعيته بمكان آخر؟ هذا سؤال مهم. لدى هؤلاء الذين يدعون الارتباط بتنظيم ما يتحدث عنه الدكتور كمال أي تنظيم ما، مش يعني مؤسسة لإعادة بناء الدولة السورية وفقا للقرار 2254. تنظيم أهلي أو من الشخصيات الاعتبارية أو من الحرس، لأن المهم هنا قول أن عدم المساس في حراك السويداء هو مرتبط بعاملين أساسيين، وهما على مستوى من الجدية الكبيرة وليس أحاديث على اليوتيوب. العامل الأول هو سلمية الحراك الذي أكد عليه الجميع في ساحة الكرامة وفي كل قطاعات حراك السويداء. سلمية الحراك يعني النظام السوري إذا حراك سلمي ما بقرب عليه، معناتها النظام السوري قتل الحراك الإرهابي. ابدا. يعني اذا لو كان الشعب سلمي بسوريا كان ما قرر النظام. عم تعطي شهاده للنظام انه لا يقتحم الحراك السلمي. واكد عليه سماحه الشيخ حكمة الهجري الشخصيه الوطنيه الاعتباريه التي اجدرت الغطاء الشخصيه الوطنيه الاعتباريه. يعني من امتى يعني بلشت الموقف يبين؟ من 7-8 أشهر. طيب فيصل القاسم صار من 13 سنة 14 سنة عم يحكي بالثورة ويحكي وكذا. هذا شخصية وطنية. ليش الشيخ الهجري وليس فيصل القاسم؟ فيصل القاسم منبر ثوري، أهم منبر ثوري كان كل فترة الثورة، ووطني. وفيصل القاسم يعني إلى الآن بيقول لك هناك تحالف إسرائيلي إيراني، إلى اليوم بيقول واضح جدا، موقفه علني وكل شيء، وأي بوستات تبعه عنده 7-8 مليون متابع. فليش هذا؟ ليش هاد مو هاد مثلا يعني؟ اجتماعي أمانا لهذا الحدث. النقطة الثانية التي تحمي السويداء حتى اللحظة من أي اعتداء مباشر من النظام هي مسألة تعقيد المشهد الإقليمي، وهذه مسألة جادة جدا. تعقيد المشهد الإقليمي هون حطوها بين قوسين. شو تعقيد المشهد الإقليمي؟ هلا بشرح لكم اياه، نشرح لكم اياه. يعني مش الشعب السوري ولا القانون الدولي ولا تكاتف الشعب السوري مع بعضه ولا النظام الدولي ولا التحالف الدولي المضاد للإرهاب والمضاد لا التعقيدات الإقليمية. يعني شو بيقصدوا فيها؟ نحن معتمدين على انه النظام خايف يفوت لانه اسرائيل مهددته. هذا المنطق اللي عم يفكروا فيه 10 أو 20%، واللي عم يدفعهم لانه يرفضوا اي شيء تاني. شلون نحن؟ ليش؟ طيب انتم فهمانين هذا شو لوين بوصل؟ شو بدهم يلبسوكم اليوم؟ بدهم يلبسوكم توب انه انتم السويداء هي التي تقتل اهل غزه، بتعملوا لنا مشكله مذبحه بالجنوب وتجي كل ميليشيات المقاومه تقتل فيه. انا كيف بدي ضد جماعتي يعني اذا كنتوا انتم لبستوا هذا اللباس، خاصه لما بيطلع ضابط اسرائيلي وبيحكي هالحكي. وليست مساله لكي يتم تحليلها او الادعاء او ركوب موجتها على اليوتيوب وعلى غير مكان، مع احترامنا لكل الطروحات التي احيانا طروحات مفيده قد تكون على السوشيال ميديا، ولكن هذا الفصل بالذات هو طرح هش وضعيف. واضح انه مزعوجين كثير. ليش؟ لانه
السويدة تبقى بحاضنتها الوطنية، ما بصير. لازم نحن نروح لوين؟ نروح للطائفي بني معروف. ومفيد. توجه إلى الحراك الشعبي في ساحة الكرامة في السويدة، وأقول لكم دروز الجليل الكرمل والجولان جنبكم، وكل درز في العالم داعمكم. لا تفكروا انتوا لوحدكم. إذا قرعت قبول الحرب كل توحيدي التوحيدية كلها بتكون جنبكم. هذا اللي عم بيحكي عليكم اللي ما يسمى حسين مرتضى، أقول له بصوت عالي: عندك ميول جنسية، استحي حالك تحكي عزلان اللي في السويدة. وإذا أنا وزير صهيوني أفتخر بكوني إسرائيلي وعندي كل الحقوق والناصر إخوتي في كل محل. بين الأمة التوحيدية فيش حدود، وإذا كان في لزوم كلنا جنود للسويدة. فكون عارف إنك مش بس أنت، كل مين بشد على إيران والإرهاب هذا اللي أنت دعمه بده يدفع ثمن. نحن بنحيي هذه الليلة قوات جيش الدفاع الإسرائيلي اللي وصلت على الشام وبرهنت إنه وين بدها بتضرب، مش عامل حساب لحدا. ونحن دروز إسرائيل ودروز العالم جنب السويدة. ونفس الوقت الجيش الإسرائيلي فات على غزة وفات على رفح، خلطوا الأوراق. يعني لبسونا شغلة يعني من أخطر المسائل اللي ممكن تنطرح. اسمعوا الطرف الثاني اللي عم يحكي بنفس النغم: بني معروف مش نفس طائفي. طيب يعني ليش بده يوقف معي الدرزي الإسرائيلي وابن درعا ما يوقف معي؟ سؤال. ليش كل إدلب عم تطلع مظاهرات وتحيي وكذا وإلى آخره؟ ليه؟ يعني ليش ما بدي أنا يعني انتمي لناسي ودي انتمي لناس ثانيين عليهم مليون إشكال؟ هذا سؤال مهم. مثل ما حكينا، أنت بتنتمي لوطن ولا أخوة وطن ولا تنتمي لطائفة؟ مساء الخير بتوقيت بني معروف. منذ أن بدأ نظام الأسد بإدخال التعزيزات العسكرية إلى السويداء، واليوم تحديدا أدخل النظام عشرات الآليات. المهم منذ أن بدأ هذا النظام بإدخال التعزيزات والرسائل تصلني من نشام الجبل في الخارج أن الجبل ليس بحاجة إلى رجال. هناك عشرات آلاف الرجال المستعدين لبذل أرواحهم دفاعا عن ترابه. من السويداء المحاصرة بجيش النظام الأسد الطائفي المجرم والقوات الإيرانية وميليشيا حزب الله اللبناني، وباسم المجتمع المدني في السويداء نحن قادة فصائل لواء جبل الكرامة نناشد المجتمع الدولي ودول التحالف والمنظمات الإنسانية من خلال الجهاد السوري لمكافحة الإرهاب بالتدخل السريع لردع الطغاة من حرب غير متكافئة بين مجتمع شبه أعزل وجيش مجهز بجميع أدوات القتل والترهيب، فقط لأن هذا الشعب نطق بكلمة الحق وطالب بأساسيات العيش والعدل والمساواة وأن يحيا بكرامة. وإننا كأقلية مذهبية نطالب بنجدتنا من التطهير العرقي قبل أن تسرق دماء الأبرياء. قائد لواء الجبل مرج الجرماني، تاريخ 9/5/2024. هذا رمز وطني وهذه أهل الجبل وعم يطلبوا ونحن عم نساعدهم. شو مشكلتك أنت؟ ليش هدول قلة ولا بيمثلوا حدا؟ طيب وقت راح شحطوا للفلحوط، وقت راح شحط التمثال، قلة مو هيك؟ فهدول قلة. إذا نحن اللي عم تطلبوا أنت نحن عم نعمله، ليش نزل مزعوج؟ هلا تشوفوا كيف مزعوج مقروق. إنه ما بصير، لازم يكونوا تحت علم الطائفة مش تحت علم الوطن. ما بصير تنحمى السويدة تحت علم الوطن، لازم تنحمى تحت علم الطائفة وبقوة جيش الدفاع الإسرائيلي. هذا المنطق. يعني واضح إنه في أمر عمليات للبعض، للمنابر
شاذة للبعض وفي مصالح شخصية، انه ما بيصير انه فلت المشروع من ايدنا، نحن لنا مشروعنا. هذا هو. بل ليس بحاجة إلى الرجال، بل بحاجة إلى دعم هؤلاء الرجال. طيب دعمنا هون، ليش مقروء؟ سؤال. المرجل الحقيقي انك تدعم هؤلاء الشباب الابطال، انك تشوف شو نقصهم وتساعدهم باستكمال هذا النقص. نحن كأهل السويدة ما عندنا دول تدعمنا. اي حدا بيقول لك في دولة عربية دعمت السويدة بفلس إسرائيل بس تدعم، بس إسرائيل. ما في لك أخوة بالوطن، ولا لك علاقاتك مع الوطن، ولا لك ناسك. ليش يعني ابن الجليل بده يدعمك وأنا ما بدي أدعمك؟ سؤال مثلا، أو وقف معك. ليش صادر علي هذا الحق؟ لأنه عقل انغلاقي. نعم. واحد كله كذاب بنص عينه. نحن ما عندنا غير رب العالمين وغير مغتربين، وما راح ما في شعب سوري، ولا في يعني حدا بسوريا معك نهائيا. مو شايفين سوريا، شايفين كيف مضيعين الوطن. يحك جلدنا غير ظفرنا، ما راح يحك جلد السويدة غير ظفر المغتربين. لانه وقت اللي راحت حمص وراحت حلب وراحت درعا وراحت كذا، انتم مطنشين، تعرفوا مسلفين يعني، مطنشين مسلفين. فهلا بتقولوا متوقعين انه هاي الناس ما عندها اي شعور تجاهكم. ليش؟ لانه انتم ما عندكم اي شعور تجاههم. اذا يعكس حاله من الانغلاق الطائفي اللي سببه الحرب الاهليه اللي دائره. هلا بدها تصير حرب اهليه من جد يعني. ليش؟ لانه واحد واقف مع اسرائيل اللي عم يقتلوا السنه بغزه، وهو على اساس طائفي، وبده الجيش الاسرائيلي يجي يحميه بالسويد. يعني بده ينقلوا المعركه للسويد. هذا مشروع اسرائيل ومشروع ايران، مثل ما عم نحكي بالضبط، عم ينفذوه. لانه المعركه اليوم مش معركه سياسي. ما حدا يقول لي معركه سياسي. اليوم المعركه معركه وجود. انسوا السياسي. وجود طائفي وليس وجود الوطن. انتبهوا، وجود طائفي يعني. تهجر 12 مليون سوري، 15 مليون سوري، مو مشكله. بس السويد مشكله. نحن وجودنا مستهدف من قبل هذا المحور الطائفي. اليوم اللي عم بيصير هو معركة وجود لبني معروف، ونحن وضعنا استثنائي مثل ما بتعرفوا. نحن وطن ثاني ما عندنا، وطن ثاني ما عندنا. شيء اسمه نزوح مش موجود بقائمة خياراتنا. نكون أو لا نكون، وسنكون غصبا عن أكبر راس فيهم. يا أخوتي، يا بني معروف في المغتربات، هذا يومكم. المرجل اليوم مش تنزلوا تقاتلوا بسويدة، مش تلاقوا طريق لتفوتوا تقاتلوا بسويدة. سويدة كل عمرها فيها رجال، سويدة كل عمرها خزان للرجال. المرجل اليوم انكم تدعموا وتبعثوا لأهلنا جوا. ما بدنا دعم من أي دولة. عندنا دولة كاملة هي دولة المغتربين، مش بحاجة حدا. الجبل قد حاله، ومثل ما كانوا دولة الدروز عبر العالم، مثل دولة داعش، مثل دولة الصهيونيين. هذا الكيانات يعني ما بيعترفوا بالدول السياسية، بيعترفوا بالدول الطائفية العابرة للحدود. هذا فكر وجودنا قد حال. نحن لازم نكون قد حالنا. لما يصير وجودنا بالدق ما راح جامل حدا. لما السويدة تتعبى أفغان وباكستان وإيرانيين وحشد شعبي وحزب الله، ما في مكان للمجامل. حمص معلشي والشام معلشي، وحلب معلشي، ودير الزور معلشي، كله معلشي. بس هذيك بس السويد. هذه معركة وجود. نكون أو لا نكون، وسنكون بإذن واحد أحد. سلطان الأطرش قال: كان رصاصنا من جيوبنا وخبزنا من معاجننا. سلطان الأطرش قاتل مع عبد الرحمن الشاه بدر، وقاتل مع صالح العلي، وقاتل مع شو اسمه، مع إبراهيم هنان، وقاتل مع الجابري، وقاتل. ما هيك ما انتصر سلطان الأطرش لحاله يعني. كان قائد الثورة السورية، ما كان طائفي، ولا كان شيخ عقل، كان شيخ عشيرة. بأمان الله. للكل يكون عارف احنا كطبقه نحاس
في الدروز في الشرق الاوسط، امه بني معروف. احنا في طبق النحاس، وانا بتضرب برن. فلذلك بشار الاسد يكون عارف على بينه منيح عشان نكون صريحين على الاخر. انا بطلب منك يا نظام المجرم، ابعث بعد قوات، ابعث تستحيش، ابعث، بدينش عزيمي، اعزم بعد، ابعث. اما اي طلقه اولى بتطلع او اي اعتداء، انت شفت امبارح شو صار في جنوب دمشق، في قلب دمشق، عم نضربكم كل احد وخميس، هاي بنقول علنا، كل احد وخميس اكبر راس فيكم عم نخلقه. المره فشكي واحد بتطلع، الطلقه الاولى اللي بتطلع من جهتكم على السويدة، على اهلنا وعلى جماعتنا، بدك تتحمل المسؤوليه الكامله. وشيخنا وشيخ الجزيره الله يطولنا في عمره، الشيخ ابو حسن موفق طريف الله يعزه ويدير نخلته، وفاهم وفي الصوره منيح، وهو الزعيم وهو الرئيس الروحي، واحنا متابعين الامور عن كتب. فلذلك يا النظام المجرم، ابعث بعد قوات، ابعث. اما الفشك الطلقه الاولى اللي بدها تطلع، احنا عم نحذرك، احنا كدروز وكطبق النحاس، احنا عم نحذر كمان مره من هون من اسرائيل كلها، وزاره الدفاع كلها والقياده العليا العسكريه كلها على هبه الاستعداد. يا عم نقول لك كمان مره، اي طلقه بتطلع الاولى من النظام، من حزب الشيطان، من ايران، الرد بده يكون سريع من هون، وبده هاي ندامه بدكم تتندموا عليها للابد، بدها تتغير كل وجهه المنطقه تبعت الشرق الاوسط. فلذلك احذر من انظر. تتغير كل خريطة المنطقة. شو بده يصير؟ يعني بدها تصير انه بتروحوا انتم بتنضرب السويدة، بتفوتوا بتحتلوا الجنوب، وايران بتاخذ السويدة وبتهجروهم. هذا بده يصير. شو تغير خريطة المنطقة؟ مين عم يغير خريطة المنطقة؟ ايران واسرائيل. طيب انا بدي اقول لك انه انت بالجيش الاسرائيلي وعم تضرب، ليش ما ضربت هيدي الحشود من اول ما طلعت؟ حشد واحد اضربه. ما ليش مستني اول طلقة؟ ليه مستني؟ ولا انت متفقين يعني؟ طيب اول طلقة بتطلع على مرة فلسطينية او مدني فلسطيني برفح، كمان نحن بدنا نعمل مثلك. شو رأيك؟ يعني انت بتطلق على رفح وانتو كتلة واحدة مثل ما بيقولوا، يعني انتو طائفة مثل النحاس بترن. طيب والطائفة تبعتنا نحن كمان بتطن، مو هيك؟ بتطلقوا طلقة هونيك بتاكل قتل السويدة. شو بتصير السويدة؟ بتصير السويدة هي التي تقتل أطفال غزة. هيك بدها إسرائيل. هل بدها إسرائيل وهل بدها إيران؟ يا جماعة اعقلوا، هذا المنطق مو صحيح. لم تدخل إيران لسوريا إلا بتوافق دولي. شوفوا قلت لكم إنه في أمر عمليات إنه لسه ما عرفوا شو عملنا ولا عرفوا شو صار ولا شيء، وهن اللي طلبوه نحن عم حاسين فيه وعم نشتغل عليه عمليا. فشو بيكتب اخرط ثم اخرط ثم اخرط. طيب وبعدين اخرط، واذا ما صدقوني تقل العيار. ليش مزعوج؟ انت عم تقول اهل السويدة بدهم دعم، واجاهم دعم من سوريا ومن المجتمع الدولي. ليش بدك بس بني معروف؟ نحن وجود بني معروف ليه؟ ليش يعني؟ ليش الحمصي ما قال هيك يعني؟ طيب تاني واحد بعت لي رسالة عم يقول لي ولكن مرهج الجرماني نحن نعلم، هو بيعلم انه تابع للامن العسكري وهو شخص غير مأمون الجانب وهمه فقط الحصول على المال، وله علاقات تواطؤ وتعامل مع رفيق لطف بشكل استخباراتي هو وابنته في عملية توريط الشباب من السويدة بطرق لا أخلاقية لتجنيدهم لصالح النظام، وهو شخصية غير مرغوب فيها في أوساط المجتمع السويدة. ليه؟ ما فهمت يعني. هدول 1000 واحد لواء الجبل، وهن اللي حموا، وهن اللي قاموا الفلحوط، وهن اللي كسروا التمثال، وهن اللي يعني ليش غير مرغوب فيه؟ مو ابن الجبل هذا؟ طيب انتوا ليش ساكتين عنه لهلا يعني؟ هذا امر مؤكد. كيف مأكده انت؟ يعني الشخص لانه انتمى لوطنه وصار خاين، لانه حكى مع اولاد بلده مع اولاد وطنه وصار خاين؟ هذا هو السؤال. ليش ما بدهم عقلية طائفية منغلقة؟ شلون بينفتح على الجيش الحر وبصير عضو مع البقية؟ ما بصير. نحن تحالفنا هناك. هذا أمر مؤكد وكثير من أهل السويدة يعرفونه. والشيخ حكمة الهجري سأله أكثر من مرة: أنت أي فرع باعث ذاك لعندي؟
أي فرع معين شيوخ تعقل؟ هذا سؤال. أنا كمان عندي تأكيدات أنه في 2 من شيوخ العقل معينين النظام السوري، المخابرات السوري. طيب يعني النظام السوري مخترق الكل، وهو الذي أحضر تمثال حافظ المقبور من فرع الحزب ومشى به 2 كيلو إلى ساحة الكرامة ورماه أمام الناس دون أن يتعرض له أحد من جنود شوي النظام. طيب هاي بمراجع، ليش تعتبروا انه لانه ما تعرضوا له، لانك انت ما استرجيت تعملها هو عملها، لانه ما تعرضوا له صار عميل؟ هذا دليل انه هو عميل، انه حمل التمثال وجابه على ساحه الكرامه كسره ومشى. طيب عذرا والله يا دكتور، انت اللي عم تحكي يعني هذه اذيه، عم تعليق على الحلقه تبعتي، اذيه للحراك وجديه الخطوط الحمر، انه عم بأذي جديه الخطوط الحمر، انه التحالف الدولي يحمي السويداء. هي خطوط الحمر الجديه تبع اسرائيل، تبع ايوب قره اللي ما بيمر على شيء، المرسومه للنظام. مين راسمها؟ مين حاطط له خطوط الحمر للنظام؟ ضرب كيماوي وضرب مدري شو، ضرب براميل وبدهم يطبعوا معه. مين حاطط له خطوط حمر؟ شو اللي مانع اسرائيل تشيله؟ شو اللي مانع اسرائيل تضرب حسن نصر الله اليوم؟ شو اللي مانعه؟ معهم موافقه ومع رصدوا لهم مصاري ورصدوا لهم كل شيء وما بده يضربوه. مين قال لكم بده يضربوه؟ في صفقات، اسرائيل عم تبيع. تعقيدات الاقليميه وغيرها. وقبلها سلميه الحراك الثامنه لتماسك المجتمع الاهلي الحاضن للحراك، يعني ضامنه قصده ايه لتماسك سلميه الحراك ضامنه المجتمع، بس ما بتضمن انه النظام ما يفوت عليك، يعني لانه بيقول لك داعش، بيقول لك مدري شو، بيقول لك الى اخره. كمان في حدا طالع بيان هون بس رح اقول لكم على سطرين منه: ايها المعروفيين، هو لازم تكون مرفوعه، ايها المعروفيون الاشراف، ان بلدكم السويداء ومن منطق موقعها، ما عاد في شيء اسمه سوريا ولا عاد في شيء اسمه محافظه السويداء نصها دروز، انتبهوا. أولا مشايخ العقل في سوريا ولبنان والأردن وفلسطين، يعني ما قال إسرائيل، استحى، وندعوهم لتجنب الخلافات، لأنه مشايخ العقل بلبنان حتى بسوريا يعني معظمهم إنه ما بيقبلوا يوقفوا مع إسرائيل، ما بيقبلوا. حتى دروز الجولان ما قبلوا ياخذوا الهوية، ولبنان والأردن نفس الشيء. طيب وفلسطين يعني شو، يعني كيف مزجتهم مع بعضهم؟ هذا اللي مشارك بالجيش الإسرائيلي وهذا اللي بمحور المقاومة. كيف يعني ندعوهم لتجنب الخلافات، توحدوا على أساس طائفي، يعني مشان تصير حرب أهلية طائفية. هذا بتاريخ 8/5. واحد بعت لي ولو كنت هون من السويداء طبعا، وهذا يعني بيمثل قلب السويداء وحراك السويداء ومنطق السويداء وشباب السويداء وساحة الكرامة، هاي بيمثل. لو كنت هون بتعرف قديش خطير انك تكون سوري مش طائفي، خطير قديش تكون سوري مش طائفي، هذا مهم كتير كتير. اسمعوا هذا شو عم يفتري. طيب وهيب عوافي، عساك بخير، طمني عنك. عم بشوف الفيديو اللي نازل هلا، ما بعرف اذا انت بكل تفاصيله، بس اني واجبي اقول لك جهاز سوري لمكافحه الارهاب بزهير الشامي اخوان مسلمين، يعني انت هلا انحسبت عليه وقيت حالك بقائمه التصفيات، عارف؟ فما بعرف انت بصوره الامر هذا كله. طبعا عم يهددوا مين؟ عم يهددوا عم يهددوا المرهج، عم يهددوه انه نحن قائمة التصفيات. شوفوا قديش يعني متغلغل العقل الاسرائيلي بهيدي. ابو زهير الشامي بالشمال عميل للنظام، مثل ما حكوا هذيك، عميل للنظام، وهيدي الخلية تبعت المهام السري، خلية الظل مدري شو، هيدي شكلها النظام. وعند الدروز اخوان مسلمين، حلوا لنا اياها بقى. طبعا في تسريبات انه في خطة عسكرية امنية الى اخره بدها تطلع، بدها تشتغل فيه، والخطة قائمة وشغالة، وما بدهم يعملوا شيء، بدهم ينطروا اسرائيل لحتى تحميهم، وما رح تحميكم اسرائيل، رح تتركهم يجرموا بحقكم. بعد ما يجرموا بحقكم بتفوتوا بتاخذ شقفة من الجنوب جنب حضر، وهي المنطقة بتضم لها، وبتصير بقى مين ما حكم بسوريا بيجي بفاوضات، بتقول له لا، يعني لا حبيبي،
لا يا عيوني. نحن شو؟ نحن نعطيكم هيدي ما بقى نعطيكم الجولان. هيدي بيان مثلا من حمص المعترين اهل حمص، انه شو عم يقولوا؟ عم يقولوا انه النظام عم يحشد وكذا والى اخره، ونحن عم نطالب بتطبيق القرار الدولي 22. حمص نطالب المجتمع الدولي الإسراع بالتدخل حتى لا يقوم النظام بحماقته المعروفة ويدمر مدينة السويداء كما دمر المدن الأخرى انتقاما من أهلنا الذين خرجوا بسلمية وراء تعبير راقي بالحرية. إن الشواهد كثيرة على إجرام النظام. هذا موقف الشعب السوري معكم. ليش منك شايفه؟ سؤال. نرجع بقى للاتفاقيات السرية اللي عم تصير. طبعا الجزيرة، هذا الخبر بالجزيرة، خطة أمنية وتفاهمات مع إسرائيل. الحكومة السورية تسعى لحسم انتفاضة السويداء. أنا بقول حكومة مو حكومة. إيران ما في حكومة سورية، وهي كذبة إنه إيران وسوريا مختلفين، النظام السوري وإيران مختلف. هي كذبة كبيرة ما تصدقوها، هي لعبة بيلعبوها. الحكومة السورية هي إيران، هي السفارة الإيرانية. إذا في تفاهمات، هذا الجزيرة عم تحكي مو أنا، يعني عم تقول انه شكل الحراك في السويداء احراجا من الحكومه السوريه، عرفت كيف؟ والطائفه الدرزيه بالاردن وفلسطين وسوريا اتاحت لهم تشكيل قنوات ضغط على النظام لمنعه من انتهاج الحل العسكري الذي اتبعه في غالبيه المدن السوريه اتفضت ضده. اذا عم يحكوا على رجال الدين في الطائفه الدرزيه بالاردن وفلسطين وسوريا، طبعا لبنان لا. طيب، ولعل أبرز مثال على ممارسة ضغوط على النظام لجوء رئيس المحكمة الدرزية في الأراضي الفلسطينية المحتلة الشيخ موفق طريف إلى فتح قنوات الاتصال مع ميخائيل بوغدانوف المبعوث الروسي الخاص إلى الشرق الأوسط وأفريقيا، حيث زار طريف العاصمة موسكو في ديسمبر كانون الأول 2023، يعني من شهرين ثلاثة يعني. والتقى مع بوغدانوف وناقشا خيارات الحل في السويداء. كما ساهم الزعيم الدرزي كمان اللبناني وليد جنبلاط بإيصال صوت المحتجين للفاعلين في الأوساط الدولية والأمريكان إلى آخره. وعلمت الجزيرة نت من دبلوماسيين غربيين أن سلسلة من اللقاءات الأمنية بين الحكومة السورية وإسرائيل انطلقت مؤخرا برعاية إقليمية، وآخرها حصل في أواخر نيسان من العام الجاري. هذا اتفاق مع إيران، انتبهتوا؟ هذه الخطة الأمنية. تأكيد آلته الإعلامية، هذا أبو الخير مالك أبو الخير، أكدت آلته الإعلامية على ارتباط الحراك في السويداء بإسرائيل من خلال التركيز على دور موفق طريف وإلى آخره، وهيدي الفيديوهات. فهلأ هيدي حكايتي حكيتها وعبك حطيتها. عود أعواج بس احكي نسيت. اللي بيضيع الوطن ما رح يلاقي، ما رح توصل له رسالة. يتبع.